واحد سأل أحد العلماء قال له ليش ما نحب صاحب الزمان ونحب غيره؟ قال له من هنا مظلومية صاحب الزمان. شوف راح احكي حكايه يسمعوها اخواني شبابي. قال له بالشتاء اهل السماوه، البصره، العراق، العالم، بالشتاء اذا فد يوم ظلت الدنيا مغيمه يومين ايش تشتاقون لمن؟ شباب يلي تلعبون كرة قدم، إذا يومين الشمس غابت بالغيوم، شمس شمس شمس، الله اش محلى توسع تطلع الشمس.